الفنان علي الآنسي. هو علي بن علي الآنسي، ولد في مدينة صنعاء بحارة الباشا عام 1933، ويعتبر فنان يمني مشهور اشتهر بصوته الجميل وأدائه المتقن. غنى للحب بأنواعه وللثورة والطبيعة. من أبرز ما غنى الفنان علي الآنسي أغنية يا ليل هل أشكو، وأغنية يا عيباه، وأغنية ممشوق القوام، وأغنية صبرت صبر الحجر. ممشوق القوام أبدي بروحي قوامه، داخل بالكلام لما بخيمتي كلامه، لو رد السلام. توفي الفنان الآنسي بتاريخ 17 من أبريل عام 1981 في صنعاء.